يوسف باغي شغل الناس بزاف يجيونا. يا واحد الستوت نتايا. ايوا هي هذاك واش تي heureusement زدنا حطينا الكاطو هذاك في ال plat gris، زدنا حطيناه في ال gris. مدابين مستفين. شوف هذا ان شاء الله برك يولي يمشي. شتي بنين هذا. انتي كان عطيتيني واحد صغير خاشب. انا باقي ما نقولش. انا من البارح. انتي من البارح تاكلي. نعت لكم الكاطو اللي خدمته يديا. شوفوا الكاطو اللي خدمته البنات، شوفوا لي الله يبارك الكاطو. ما عدلتيليش هذا. شوفوا الكاطو اللي خدمته اليوم، شوفوا شوفوا شوفوا. عيد ميلاد بنوتي الزينة. Je vous dérange un petit peu. شوف. Célia, t'es la princesse aujourd'hui. Tiens, tiens ma princesse. Ben oui. Célia, ils sont les petites cuillères. يا حي نحي لهم هذا سيليا. نحي لهم التيكيات حوجي. حوجي بالتيكيات. ايه مزيان انت كي فاهمه؟ ها؟ راشا فاهمه واش راني نهضر؟ يا حوجي نحي لهم التيكيات. مزيان ماني نقول فيه والو. شوفوا الله يبارك الله يبارك. اسماء ديري فيه هذوك les mini tacos. عيد ميلاد سعيد، قولي لسيليا عيد ميلاد سعيد. ها هي بنوتي، هاي بنوتي الزينة الفحلة، العقوبة تتزوج. ها سيليا العقوبة تتزوج بنتي، تزوجي. Oui تزوجي وتجيبي لي احفاد. Tu vas te marier? Non حوجي علاه traumatisée ولا؟ شوف شوفوا ما زلت ما كملتش، رانا نجراو نجراو نجراو. قولي لسيليا راهم tout le monde يقول لك، يقولوا لك joyeux anniversaire سيليا. Tout le monde يقول لك حي، يقول لك joyeux anniversaire. شو بنتي قريب نزوجها الله يبارك كبرت. ها سيليا. قريب تزوج بنتي. شتو الكاطو اللي درتو البنات وتقولوا لي كيفاه بغا c'est bon. هذا يقول لك عسيني. استناي وهذوك نحي هذوك ولا بدلي لهم la forme، بدلي لهم la forme، بدلي لهم la forme. شوفوا واش رانا نديروا لهنا، رانا مع les mini tacos. بدلي لهم la forme. استناي هذوك نديرهم في les plateaux. كون درتي زدت دورتيهم هكا. يا استناي شي نحيهم هذو، بدلي لهم la forme، بدلي لهم la forme برك. شوفوا زاد جاني كاطو مسكينه طاح لها في الطريق، دوك نزيد نعدلو. وهذا الكاطو تاعي، هذا gâteau cadeau، هذا gâteau cadeau. ومازالوا هذو ثاني دوك نزيد نحطهم البنات. وهذا الكاطو اللي درتو البنوتي العزيزة تاعي راهي هي فرحانة مع حباباتها. حشمتي الطفلة خليها. ها حي درتي هاي ديريهم هكا من بعد travers باش يجي يدير هذيك la forme هذيك. اما هذا ديري هكا باش يجي la forme travers. شتي هذا vite vite الكلاد علامة. Trop rapide. ايه parce que لهنا راني درنا سناي شوف. Voilà راني نقصت فيه. ما شاء الله ربي يحفظكم البنات، ربي يحفظكم. كلا تقولي سامي رقبتك تبان وما تبانش. يا طار لي هذا، استنى نشوفو. طارت لي tout de suite la boucle. شتي بصح شوفي علامة. Même tacos شتي اليوم جا بنين تاكوس هذا. كي تذوقيه تفكريني الصباح شتي كي كنت نهضر معاك وقلت لك راهي تاكوس جا علامة. وهذه la robe اللي شريتها البنات لبنتي، هذه la robe اللي شريتها من Shein، راهي شوية قصيطه mais معليش. شريتها لبنتك؟ شريتها ليا، شريتها لبنتي، شريتها من Shein. قلت لكم شريتها من Shein، ها شريتها من Shein. شتيها باهيه هايلة. من الاخرى ال noir هذيك شابه. ها الله يبارك عليك. 5:05، merci beaucoup، يعطيك الصحة سمسومة، الله يسلمك. ونشعلوا لها الشموع. سيليا، وراو هذوك النجوم، النجوم اللي كانوا هنا. سيليا، شفتوها البنات؟ الديكور هذا كامل انا اللي درته، شوفوا بالاسامي كلش شباب. سيليا، est-ce que vous aimez le décor les filles ou pas؟ شابينه سيليا. وراهي لهنا الاسم تاعك. Pourquoi t'as pas marqué ton prénom, princesse سيليا؟ اه سيليا، ça ils sont هذوك les étoiles qu'on l'a acheté, les étoiles, les étoiles, ils sont là, les étoiles. ديريهم ديريهم، تقسي بويك اذا كان عندنا. ديري دوك les étoiles. استني نزيد نجبد لهنا المغارف الصغيرين. شوفي هنا تلقاي les étoiles هذو هنا، دوك نحطهم les oui باش نحطوهم لهنا زعما. Bah oui, le thème, c'est des étoiles, ma chérie. شو بنتي الحشومه، لبست لي تحت la robe، لبست لي التريكو، تقول مانيش عارفه شكون راح يشوفها. ديري لها موسيقى، هو بابا يتفرج في نتفليكس. بصح يصوم باش وراه الاسم لهنا، ال prénom. وهنا درت لها des dragées، شافوا، درت لها لهنا les dragées. ها. J'ai cru que t'avais dit des dragées. يا النبي، ها شوف، جاب لي ربي حتى من راح يجيبوا لي هذوك، راهم يفتشوا عليهم. شوفوا دا جايين قلوبه. شتيم هادو اسماء، هادو يهبلوا. شوف، شتي علامه. هاي سيدي، les cadeaux حطيهم من هنايا. Voilà. ايه قلبك يخرج يا بنتي. Faut que ça rentre dedans. Princesse. C'est bon, j'ai compris. Oui, mais il faut pas. اقراي commentaire بنت بلادك وعزيزتي. قلت لكم وهام les serviettes اللي كنت نطبق فيهم معاكم. هادو ثاني les gobelets، voilà نفسهم. Voilà، هذا ال décor normalement واحد يبقى من هيت. شتي ما نحاتش تيكي العقوبة ل 100 سنه. قاعد. Ouais. Voilà، شتي شابين هذا. Oui، هادو دوك هادو كانوا هنايا ووحده تكون هنايا، وهنا درنا لهم هادو اللي هنا فيهم الاسامي. شوفوا. شوف، درت لها كل واحد يا وراه يا ذاك سيدي اللي تنفخ به. وهذا شوف، درت لها لهنا الماء، الماء السعادة، السعادة والفرح. شوف او لهنا هكا، هاي كيفاش تبان. Oh, t'as réussi, ma chérie. C'est-à-dire que tu vas te marier bientôt. Je rigole, بنتي, je rigole. شوف. آه اسمع. اش قلتي لي؟ يوسف شبيه؟ Oui. ها؟ Oui, tu vas tomber. شكون قال لك تطلع في السماء؟ شكون؟ شكون يعني اللي قال لك؟ علاه يعني يا بني، علاه؟ علاه يعني؟ درك نجي نهبطك. واش داك تطلع في السماء؟ واش داك؟ Elle a quel âge aujourd'hui؟ Son anniversaire, c'est le 6, ma chérie. Aujourd'hui juste حنا اختارينا باش نديروا لها في les vacances. هذا ما كان ما فيها لاي 15 ans. دركا راهي 15 ans et quelques. فهمتوني؟ النبي، هيا هبط اهبط، هيا بس les claquettes، claquettes تاعك تخليهم لبرا. فهمتوا؟ بنتي elle a 15 ans ماشي. إيه جيب لي claquettes هذوك الزباله. يا ربي يا الحنين. عيد ميلاد سعيد حبيبة خالته الزينة. Merci beaucoup أميرة، ربي يحفظك عزيزتي. هذه أختي الصغيرة. عرضيني نجي عندك، مرحبا. ما جاتش، ما جاوش اللي راحوا. وهذه اللي هنا درت لهم des verrines sucrées البنات، هادو sucrées. Oui، ربطيها. شوفوا هادو ثاني، شوفوا هادو بال carambar و spéculoos. طفيتيها؟ خلاص مادام كملنا. وشوف هذا الكاطو اللي خدمته وتعبته، اول مرة ندير. واش رايك؟ انا اللي راهي معايا راهي professionnelle تاع الكاطوات و la pâtisserie. صارت لها كيما حنان سليماني، ترقد تحلم بال pâtisserie، تنوض. عام جابوا لي، merci beaucoup. شفتوها؟ ما تقولش يا ثاني راح تحوس عليها. ياي، انا يا طعفي، انا اللي ما جيت ما لقيتش تاعي. شحال نقعدوا؟ يوسف قعد، رابح رابح رابحه راح يجوا يقعدوا ثم هنا. الكراسة كل جابوهم، ما كان واقفين، يبغوا يجوا يقعدوا ثم وحشموا منك، حشموا منك. هاكي تشوفي رابح، رابح حشموا منك. رابحي sa mentalité. رابحي عندك نتفليكس الفوق. عيد ميلاد سعيد البنات، انا راح نخليكم. اليوم تصب الشتاء. لا، درت هذه تخدم بال All-Clad toujours، هذه تخدم بال All-Clad. اي البنات، شوفوا نخليكم البنات، ها. خليكم البنات، دوك ندير لكم المهم فيديو شوية شويه، راني نجيكم. هيا bye bye.